هي شريتك هاي قبل انت وياها على حياة شايبك. اي، على هالشايبي. علاقتك بيها زينة كانت؟ لا عمك، انت تعرف على الشايب. هالوقت صكينا على الشايب. كنت تتعارك انت وياها على الشايب؟ اي، تعرف على الشايب. هسه بكيتيني وضحكتيني. العباس يا عمي، هي من يوصلها. شطك بالجدورة وتسمعيني. ايه، وانتي؟ انا هم اخس منها. شو تسوي؟ انا هم اصبح اغسل هدوم وشريتن. او شو اقول لك؟ إيه، على هاي الخزنه، على الخزنه. انا عارف كنت اتعم حالي، كنت اموت هسه يا عم. حلوة كنتي؟ اوه، كنت مصيبة عمه، مرة بربع تربرب. العباس. العباس عمته، كنت انا خوف. شو ابوي صاير ضلوع هسه. اي، هسه ضلوع يا عم، من وجعت في شهرين ثلاث غير جايب من الطبيب عم، جايب الطبيب متى. ايه، كنت تارسه. اي، هسه عم لا خليت انت فلس. صغيرة ولا كبيرة؟ انا كبيره. كبيرة. وذيك شو ايش اخذ عليه؟ شلون خليتي؟ اخذ امانه مفصول الواجب. شلون خليتي؟ بيدي يا عم، زلمة ياخذ المرض بديها. وداحتك وجابوها عدو وشوف نرقص بالبيت، عرسيت لها. انت عرستي لها؟ اي. ورقصت بعرسها؟ بعرسها. والنبي طلعت هسه. اي، شوفوا. شا هاي ذاتها. اي يا عم، شهدتك وقالت لها خيي تهدي لي، ان شاء الله الله جاباكم ولي، والله رب خلهم خلي شالهم. يا الله يا الله. اي يا الله. الزلمة يعرس ياخذ اثنين ثلاثة عيب؟ اي، ياخذ عم، زلمة ياخذ. عادي مو؟ اي، هات عم. ما بيها مشكلة. لا، ما فيها مشكلة، بس هو عم ياخذ قال اجت عليك عشان تعاركنا. هو يحيل شيء. اي، هو عم هي. ايه، ام علي يم. ها يم. انا ندار للسبع فدوات. لا، انا اروح لك. من عمر على عمرك. يا وعلي. أنا بس اللي لك أعطيني 70. مجال. هسه تضحكتيني بالاخير، خليني اضحك. اي، اضحك. خليني اضحك. اي، اضحك. ام علي. ها. تدرين انا هسه الدنيا هاي بقاعها بسماها اي يا عم. وعلي ما تاخذني من الفرحة، قولي لي ليش؟ إيه. لان جاي خدمك. هلا بيك، شوف ويجيك خير ويصير عندك اولاد كثيرة ويصير عندك خير تنفد فدع. ان شاء الله. من تكون ترحمون بيا. شنو تردين هسه؟ تقولي فصلي. ربي بس تطلعوني منها. طلعتي. هذا اي. طلعتي. ان شاء الله واخذكم اطلع منه بيت، هذا بيتها سده وخلي شو اللي غرضي، وانا غريب اقعد بيها هناك عمتك اقعد. ايتك ايتك بيت ياك. فدوى اروح لك. تدللين، يلا. إي. ايش تردين البيت شنو؟ ها. ايش تردينه؟ كم غرفة؟ غريفتين، لا، غريفه ومطيبخ وحميمي. صار لك. هذا صغير بعد عم. اياك. اي، فدوى اروح. إياك. ما عندهم مواعين، هذا جابوهن السادة يلي. اياك ام علي. جابوهن من اياك. الحوزه يلي.